أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا ولا حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ الو اسمعني يا وزير الرياضة، مانيش لعبة معك في الشدة، راهو عادي نحك راسي ونطيرك. العنف في الملاعب ما عادش حاب نسمع به، ما كانش عادي راهو. تو نوقف البطولة بقرار رئاسي. الحجر اللي تشاد في الاستادات أكثر من شوتان الكورة. كاو في المافيولا مش ولاو يحسبوا نسبة امتلاك ال bloc، فهمت لك؟ كلمتين اخوات نقولهم، وكانك علي أنا نحب المنتخب. حقا أنت وزير رياضة باهي، قل لي خطافي نخليها X ولا لص؟ حط لص وتربحوها بالسيف، يقوى عليكم ربي. تجيري وحتى في اسبانيا، فهمت الله. هيا علق علق علق، كرهت الكرة. واصل ياجي، طول بالك سهلة هي الرئاسة. تعرف كرهونا فيها الكرة، انا تو نحيا ونرتاحهم، ما عادش نحب نسمع اسم كرة، فهمت الله. يتوا سنياجي ما خير، كرة جنوبية ولا كرة شمالية؟ بيك زيد على بابية انت، فهمت الله. بيه تعرفها عاصمة ماليزيا كرة لامبور. ما مستقبلين تعلمت المساطة هذه، فهمت الله. يبيع يقول لي القاشي عندك كرة كتار، باش نفسخ بيه حكاية. كيف فما حاجة لازم تفسخ، هو انت لازمك تتفسخ من الكو الأرضية، فهمت الله، من الأرض. ترى هاتك الجيدات. كيف تكبرين مؤهلاتك المهنية في 4 نصائح؟ كيما سهل هذه، فهمت الله. خذ رشوة، امشي صلي العصر وما ترجعش تخدم، اللي يجي يقول له ارجع غدوة، واخذ كمل كلفات. هذا رئيس الجمهورية القادم. شكون هذا زاد منين طلع لي؟ مجدي بقعة. لا هذايا وقيلة بقعة صحيحة، فهمت الله. هذايا راهو لازم نلقاو له حل قبل ما يكبر ويفك لي بقعتي، فهمت الله. أهلا bisous بوشوشة، bisous ناجي. شبيك متغشش يا ناجي؟ شكون نرفزك؟ اخطاني يا أمينة، أنا في جرة الرئاسة باش تقطع لي عرق. ما هو طلع لي سياسي وكاتب في الجريدة أنا رئيس الجمهورية القادم ولا شنو اسمه مجدي بقعة. يا خسارة، معناها أنا ما عادش باش نولي مرت رئيس. لا ما تخافش، ماني قررت حتى كان باش نخرج اللوح اللي في القصر الكل باش نخليه لنا، ورد بالك لا ياكلك السوس، فهمت الله. أشكون الرئيس؟ يا بوشوشة نحبك تتبع هذا مجدي بقعة، فهمت الله. محاصرة للثقة. ها وشوف هاني أنا في الكهرباء وقعد تتبع فيه كي مرتك، فهمت الله. شي محاضرة للثقة، للثقة العرفية ولا للثقة القفصي؟ كي مرتي يا سنياجي. بيعي بيع سنياجي، مشيت معاك. يا بينات للالو. الو يا بوشوشة يا اخي وينك، فهمت الله؟ والو سنياجي يا اخي علاش تفرد في المرأة في ال restaurant؟ هاني لقيت بقعة بالسيف، الماكلة تعمل 66 كيف سنياجي. ايه والاخر وين؟ ورد بالك تضيعه. يا مشى يغسل في ايديه، هاني باش نمشي نشوفه. مش قلت ما تخليش يغيب على عينيك. تي ما هو سنياجي هبطت grillade mixte، تي قعدت نفرق في الخبز في الصحفة، تي كلها بلا بالحطاب. هيا هاني باش نخلط عليها سنياجي. باهي باهي باهي، هذه فارغة وهذه زادة فارغة. ماكش متربي، ما تحشمش هكا، شوف فيا بلاش مكياج. لحظة سنياجي، هاني لقيته مسكر على روحه. سي مجدي كملت؟ فقت بيك من بكري تتبع فيا. لا لا يا سي مجدي بقعة، انا الحارس الشخصي متاعك وانت هو الرئيس القادم. الو الو شما يا بوشوشة، فهمت الله. انا الرئيس وانا اللي نحكم. يا بوشوشة باتني على خاطر هذا مجدي بقعة، فهمت الله. يا رسول الله العباد الكل بعتني فعشية بقعة في نهار فضيل، فهمت الله. تضحك اللي ما ينام الليل وكذا. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا ولا حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟